السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا، قبل لا نبداو في الحصة، ماذا بينا جزائريين وطنيين اللي يحبوا الجزائر ويحبوا المنتخب الوطني الجزائري، ماذا بكم بارطاجوا هذا الفيديو، خلوا كاع الناس يسمعوه. يعني الخطة تاع العصابة واش رايحين يديروا العصابة، نقول لكم كيفاش غادي يروحوا، غادي يقلعوا، درك نحكي لكم. والاخبار مصادر يعني مؤكدة 1000%، وغادي تشوفوا. لازم تعاونونا، لازم تعاونوني، عاونوني، بارطاجوا الفيديو، بارطاجوا، كومونتو، بارطاجوا باللي كاينه عصابة راهي تخطط، غادي تروح لواحد ال plan يعني بيلعبوا به اخر، كيما يقول لك اخر لعبه، اخر لعبه. خاطر باللي ما كان لا ايغي لا من لا من لا من، عندهم اخر يعني كيما يقول لك ورقة تاليه، ورقة المدرب، بيلعبوا بورقه المدرب. راهم اجتمعوا بيناتهم، اجتمعوا بيناتهم، واللي غادي تنطلق، اللي غادي تطلق اول رصاصة وهي العاهره المعروفة، العاهره المعروفة، كي نقول لكم العاهره معروفة، غادي ونقول لكم، نقول لكم شنو غادي تهدر، نعطيكم الرسمي. كي تهدر هي يقلعوا، يعني يقلعوا فروعات، يعني يقلع ذاك المخنث وكلابه، يقلع بوكلبه، يقلعوا كاع، يعني باموال، ماشي باطل، لا اموال، اموال خويا بالاورو، يعني شحال نعطوك، شحال نعطوك، شحال نعطوك، هي قلع معنا من التالي كاع خويا. انا نقول لكم نعطيكم الرسمي شتا كاين. العصابة ينتظرون في وضع ملف السيد الحاج محمد روراوة للترشح. غادي كي تشوفوا الحاج محمد روراوة ترشح غادي تخرج، بصح عاونونا دروك ماذا بكم. يعني هذا الفيديو لازم تبارطاجوه maximum، بارطاجوه maximum، خاطر على كي تبارطاجوه رايحين نغيروا لهم الخطة تاعهم كيما كانوا رايحين. يعني الخطة الاولى اللي داروها كانوا رايحين يعني في اتصالات مع، ماشي هما هنايا يتصلوا، وعباس المدني كاين جماعة وكلش اللي يتصلوا مع هذا العربي، العربي ستي، مع ذاك المازدا، مع ناس اعداء الجزائر. هذاك ود عباس المدني هو اللي اتصل بهم. هادو هنايا راهم يعني اتصلوا بهذيك العاهره، واتصلوا منا، واتصلوا يعني مرتبين كاع. كي يحط الحاج محمد روراوة يخرجوا في قضية سوف يستقيل، سوف يستقيل. هذه باش يكون على بالكم، نتوما لازم تعاونونا، عاونونا باش نكشفوا. انا راني جايب الخبر يعني من جماعتهم، من جماعتكم الداخل، كيما جمعتوا جمع الخاين والعساس الخاين والعساسه تاع والخيان، وجمعت معاهم يعني في الاخر في ال live تاعهم بيناتهم، يعني بيناتهم يهضروا، وجمعت معاهم حتى العاهره، العاهره كانت معاهم. باش يكون على بالكم نعطيكم كاع شتا كاين. انا نخلعكم، انا نخلعكم، خاطر نتوما عرفتوا باللي ما كان لا ايغيل لا برناوي لا برما لا من لا من لا من، صاي كلش راح. راكم عارفين باللي الحاج، نتوما راكم عارفين باللي الحاج، راكم تقارعوا يحط الملف، تقلعوا في اخر ورقة كما يقول لك، اخر رصاصة، اخر رصاصة. والدولة راه على بالها، سمعوا كلش، الدولة راه على بالها بكلش، الدولة الجزائرية راه على بالها بكلش، راه على بالها بكلش، باش يكون على بالكم. خاطر على هذا ود عباس المدني، يعني التخطيط اللي دايرة مع الخونة هنايا ومع الناس في الدوحة، قسما بالله العلي العظيم افشال الاتحادية الجزائرية، افشال المنتخب الوطني، باش نتا وانا ما نولوش نحوسو هما وين ما كاين حبه دور يدوها الخليج يبيعوا، يجيبوا من فرنسا يدو، خاطر ما نولوش نحوسو. الله يسعدك. انا يولي يقول لك هاك رانا نخسروا مع طنزانيا، ورانا نخسروا مع الاخرى، مع تشاد، ورانا نخسروا، ومن بعد هي خليها غادي هاي يدو ولا ما يدو، نولو نتبعوا قطر، نولو نهضروا نقولوا قطر. هذه باش يكون على بالكم. اما اليوم انت وانا وكلش لازم نتعاونوا. لازم نتعاونوا على هذه العصابة، خاطر راهم اجتمعوا وقرروا الحاج يحط الملف يخرج. انا نقول لكم، انايا راني نقول لكم واش كاين، وقارعوا لها، قالوا لها ينجم، خاطر علاه هذيك العاهره راهي دايه دراهم، راهي دايه دراهم وهي تجيري هذوك المخنثين، يعني تجيريهم كيما تبغي، تجيريهم قالب عليهم كلش، قالب عليهم les vidéos، قالب عليهم كلش، قالب عليهم كلش. انا نقول لكم تجيريهم، الو هي دير اكتو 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 الصرف، هي الصرف صرف صرف، قسم عليهم قبل واحد هيا دمر، هيا دمروا. كيما نهدر غادي تخرجوا مورايا كل واحد، ومع اليوم كذابين هما يعرفوا يكذبوا. هي غادي هذيك العاهره غادي كي تخرج تهدر غادي هما يدوا من عندها نقاط ويقلعوا كل واحد ويخرج كذبه. المهم يديروا ضغوطات، يديروا ضغوطات باللي هذا المشرف بيستقيل منه ومشاكل وما يخدمش مع ذاك وما يخدمش مع ذاك ومشاكل. هذه اخر رصاصة بيلعبوا بها. انا نعطيكم الرسمي اش كاين، نعطيكم الرسمي واش كاين. هما تا بالك يخرجوا ناس باك ما يامنوش، خاطر ساعة من الصوالح قلناها لكم والحمد لله يا ربي راه يهدر فيها حافظ الراجم، يهضروا فيها الناس اللي تهدر فيها، كنا نقول لكم عليها. اليوم هادو اللي اجتمعوا، اقسم لكم بالله العلي العظيم، اقسم لكم بالله العلي العظيم، هذه اخر رصاصة تاعهم يلعبوا بها، بيلعبوا باخر ورقة، ورقة المشرف بيستقيل. عقلوا عليها، الحاج غادي يحط الملف تاعو، غادي تخرج الاولى هذيك، غادي تخرج هذيك لفعه البحر، لفعه على البحر، غيدير live في البحر، تخرج غادي تكماسا دير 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 دير، بيطردوها بيديروها منا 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 منا، وتلعب تعاين في الواصل، وتلعب تعاين في مندبيشي، تعاين في ذاك، تعاين في ذاك، تعاين في ذاك، ضغوطات واحد مليون. بعد يخرج هذاك المخنث، يخرجوا كلابو، يخرج بو كلبه، يخرجوا كلابو، يعني كل واحد ويخرج كلابه ويكماسا ونبيح. وهي قضية الأمر، تنبحوا ما تنبحوش قضية الأمر. يا حسرة، أنا نقول لكم الشعبوية راحت، الشعبوية راحت، لا يتبع الشعبوية غير يخطيه. أنا نقول لكم ما كاش الشعبوية راحت. عاشوا بالشعبوية من 2000، من 2000 ميتا، من 2000، قول معايا، من 2000، من 2017 ورواحوا ما عايشين بالشعبوية، c'est bon ça y est راح تبقاو نتوما كي نتوما بغيتوها تبقى دايما كيما هكا ولا كي طيارة منا والدراهم يوصلوا، ما كاش ça y est كاش خدمة. نقول لكم كي الحاج محمد راوراوة ما يعطيكم ما يمدلكمش دراهم، راكم غالطين اودي. تاع ديري عليه ضغوطات منا يا ودي، نبحي كي الكلبة، نبحو كي الكلابه، تعلمتو ديروا ضغوطات يا كيما الضربة التالية ديك العاهره من صابتها شابه برناوي يهدر في الحاج، خرجت هي عائلة برناوي تشكر في الحاج. اودي هاكي الدراهم، هاكي السكتيه، هاكي الدراهم، عاودت انقلبت تا ولا تقول لهم ايغيل combattant، ايغيل قالت لهم تي راكي ديري، تي راكي ديري، راك ديري، راك ديري، ديري مع قسامة، روحي ديري مع قسامة. بصح هذا المدير هذا المشرف طيح بروحو تا ولا يدخل في امور، تا يقول لهم انا باين نخدم، انا عندي عقد مع بلادي. بصح داخلين كاع مدخلين يديكم في البحبوحه اللي خلاها لكم الحاج، على ديك خايفين، على راكم خايفين، على ديك خايفين، خايفين من الصوالح. انا نقول لكم، انا نقولها لكم، الشارع الرياضي قرر، الشارع الرياضي قرر، الحاج الشارع الرياضي قرر بأن السيد الحاج محمد راوراوة هو رئيس اتحادية القادم. ما كانش يا ودي، جا بيراقي cartable كحل و six chiffres، كاش اللي يهدر معاه cartable كحل و six chiffres، ست نوامر تاع التليفون، تعرفوا ست نوامر تاع التليفون، ست نوامر. وانتيا يا زوجة قاسامة والله لا خلصتيها طويلة وعريضة، والله لا خلصتيها طويلة وعريضة. انا نقول لك ولي زعما تلعبيها تدخلي لصنع البيت عادي فلان عاوديك داروها لك في عنابه، راهم طاوك شعلوا عليك التشيني، الضوء التشيني في عنابه. هيا قال لك هيا روحي هيا، بصح البطاقة الحمراء هي قريبه. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معاكم بالجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا ان شاء الله.